وين يا بنات؟ لبس العيد بابا. وين وين يا بس بابا؟ بتسوقوا كاينين. يلا شو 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 عرفت ايش هذول جبت لكم؟ طبعا انا ما رضيتش اقول لكم تعالوا معي يلا نشتري، فانا جبت لكم اياها مفاجاة لملابس العيد، وان شاء الله لبس العيد هذا يكون حلو، وبدي اياكم تعرضوها للمتابعين لانه انا فاجأتكم باكبر هديه في العيد. طبعا انا جبت لكم هذه المشتريات ملابس العيد عشان المتابعين عندنا في القناة قالوا لازم تعملوا فيديو مش تمثيلي، فيديو عن ملابس العيد، وهنا لبينا لهم الطلب. وش بتقولي لهم انت للمتابعين؟ وحبينا اليوم guys ان نعرض لكم المشتريات تبع العيد المفاجأة من بابا. وقبل ما نبدا العرض لا تنسوا تحطوا لنا like و comment و share، وبنحبكم كثير. وهلا رح نبدا بالمشتريات نعرض لكم اياها. واول شيء حبيت اني اعرض لكم ملابسي مشتريات العيد لانه انا الكبيرة وبدي اشوف بابا شو شاريلي. اول شيء هي الشنطة كثير حبيتها، برضه قلت لبابا من زمان نفسي فيها. وثاني شيء راح اوريكم القميص هذا عجبني كثير، وهي شايفين زي ما انتم شايفين لون pink، وطبعا يعني اللون زي الصيف وهيك حبيته كثير، ومرسوم عليه ميكي ماوس، يعني اشياء حلوة كثير فخمة، وحبيت اني اجيبه كثير. وكمان اشتريت هذا البنطلون الاسود لانه كسرت اللون، ما حبيت اشتري انه ازرق يعني هيك، وحبيت انه اشتري طبعا الموديل كله زي ما انتم عارفين واسع، واشتريت حبيت فيه يكون فيه زراير من تحت. وهلا رح تشوفوني في اللبس فخمة كثير كثير كثير، وطبعا رح البس ال shoes والبس الاكسسوارات وكل شيء، ويلا خليكم معايا. هلا guys شوفوا ملابس تاعت عيد الفطر. هي هذا القميص فيه تطريز احمر، wow عجبني كثير على فكرة. حبيته كثير. هي هذا حلو على فكرة، يعني احنا كسرنا اللون جبنا فيه ابيض مش كله ساده احمر. وهي هذا قميص، قميص هذا القميص وين بنلبس؟ يعني جوا طبعا تحت زي ما انتم عارفين، يعني جوا. هي فيها اذا مثلا يلا بدك تسكريه عادي تسكريه، واذا بدها تفتحه عادي تفتحه، بس الاحلى انها تفتحه عشان منظر القميص. هاي بنطلون كمان فيه زراير حلو كثير. وهذا البوت عجبني كثير كثير، wow محلاه، بيشبه تبع على فكرة. هي الشنطة هذا على لون القميص حبيتها كثير، wow هاي مرسومات عليه. طبعا guys هاي ملابس انا واختي تاج. طبعا هاي الجاكيت تبع الفستان، وهاي الفستان، وهاي ال shoes حبيت اشتريه على لون الشنطة. guys هاي فستان تاج تبع العيد الفطر، هيو شوف هاي ال shoes من لون الشنطة. هلا ليان رح تبلش في اللبس، خليكم معانا عشان تشوفوا لبسة ليان ولبسة لانا. يلا يا ليان نشوف لبستك. وهاد كانت لبستي، بتمنى تكون عجبتكم. وهلا رح نبدا بعرض مشتريات لانا، وزي ما انتم شايفين كمان شعري طلعته هيك ولبق على اللبس كثير، والشنطه كمان يعني كسرت اللون جبته اسود وعلى البنطلون اسود، وهذا البوت كثير عجبني كثير زمان نفسي اشتريه. وهلا يا لانا رح نبدا بعرض مشترياتي. يلا. طبعا guys استنونا، امل وتاج راح يلبسوا الملابس، اشي فخم كثير مرتب، متحمسين كثير على فكرة لنشوفها. العيد 2023 كثير فخم فخم كثير. هدوم العيد كثير. شايفين guys؟ طبعا طبعا شايفين guys برضه هذا السلسال طبعا كثير عجبني لونه أنا على أبيض. شكلها. وبرضه تاج احنا يعني مفاجأة بابا كان شاري لتاج هيك عروسة طبعا عروسة لونها احمر وفيها ابيض. نفسي. وشايفين تاج برضه فستانها برضه احمر فابيض. وهي طبعا هاي شايفين الشنطة فخمة شايفين تاج؟ انا تاج بتدور، wow. اكتبوا لنا في التعليقات مين احلى لبسه. طبعا guys بدنا نشوف رايكم في التعليقات، مين اكثر يعني تعليق كتب مثلا مين اكثر لبس عجبكم. وطبعا هذا كان فيديو اليوم، بتمنى عجبكم، لا تنسوا ال like وال share وال subscribe و comment، وبنحبكم كثير. يلا bye.